الرجل الذي وجد مقتولا داخل غرفة مغلقة من الداخل دون أي منفذ للقاتل. قصة ريتشارد لانكستر التي لم تحدث ولكنها تحدث كل يوم. صحفي سابق يبلغ من العمر 45 عاما، يعيش وحيدا بعد انفصال طويل، لا أصدقاء، لا زيارات، لا ضحك. عرف بعزلته وحديثه مع نفسه أحيانا وبعض التصرفات الغريبة. وفي أحد الأيام توقف عن الرد على المكالمات واختفى عن الأنظار. الجيران اشتكوا من رائحة غريبة وسكون مريب خلف الباب. حين كسرت الشرطة باب شقته وجدوه ميتا على الأرض في غرفة مغلقة تماما من الداخل. الباب مقفل بالمزلاج الداخلي، النوافذ موصدة ومسمرة من الداخل، لا فتحات تهوية، لا ممرات، لا أدوات حادة، لا دماء ظاهرة، فقط نزيف داخلي في الجمجمة. وكل شيء يبدو كأنه حادثة غامضة بلا تفسير. كيف مات؟ من ضربه؟ وكيف دخل أو خرج؟ لا وجود لأي طرف آخر. وجد المحققون دفتر ملاحظات صغيرا بجانب السرير وفيه عبارات غريبة ومكررة. هم هنا يراقبونني، أريد أن أهرب من رؤوسهم في رأسي، سيجعلون موتي يبدو طبيعيا، لا تصدقوهم. تم استدعاء طبيب نفسي جنائي لتحليل ما كتب، وكان استنتاجه صادما. ريتشارد كان يعاني من اضطراب ضلالي بارانوي، وهو نوع من الذهان يجعلك تصدق أن أناسا يراقبونك، يتآمرون عليك، يسممون طعامك، ويتحكمون بأفكارك. الشخص يصبح سجينا لوهم عقلي واقعي تماما بالنسبة له حتى يصبح قاتله هو ذاته. الجمجمة أصيبت بنزيف داخلي ناتج عن ضرب متكرر بالرأس، ليس بقوة كافية للقتل الفوري، بل بشكل تراكمي بطيء. كأن ريتشارد كان يضرب رأسه بالجدار مرارا على مدى أيام. وفي الليلة الأخيرة ضرب رأسه بحافة معدنية وفقد الوعي داخل غرفة مغلقة لينزف ويموت. تنويه هام: هذه القصة ليست حقيقية، بل مبنية على حالات طبية موثقة حقيقيا لأشخاص ماتوا في ظروف غامضة داخل غرف مغلقة بسبب اضطرابات نفسية مثل الذهان الضلالي. الهدف هو توعية المشاهد وليس الترويج للرعب، فالعقل يمكن أن يكون أعنف قاتل. مرض البارانويا الضلالية قاتل صامت، لا يحتاج إلى سكين أو مسدس، بل عقل هش ووحدة وغياب الدعم. إذا رأيت شخصا يكرر: يراقبونني، يسمعون أفكاري، سيتخلصون مني، فلا تضحك، ربما هو في بداية رحلة لا عودة منها. الغرف المغلقة ليست دائما لغزا فيزيائيا، أحيانا تكون صدى لصراع داخلي لا نراه. شاركنا رأيك في التعليقات، وهل تعتقد أن العقل قادر فعلا على أن يهلك صاحبه؟ لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس، لأننا نروي لك دائما. الصوت الفريد عندما ينسج الصوت معنى الحرف.